السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. النهاردة هقيم جميع ألعاب سلسلة أنشارتد الشهيرة. طبعا أنشارتد اتعملت من استديو نوتي دوج سنة 2007، كانت أول لعبة نزلت منها. كانت الفترة ديت ما كانش فيه ألعاب بنفس الشكل ده ونفس المغامرات دي. طبعا كان نفس السنة اللي نزل فيها اساسنز كريد، فبدأت الألعاب دي ترجع تاني، ألعاب المغامرة والقصة. طبعا استديو نوتي دوج اللي عمل لنا سلسلة كراش و ذا لاست اوف اس، استديو غني عن التعريف وملك دلوقتي لسوني. فانشارتد سلسلة من السلاسل اللي عملها نوتي دوج، وبصراحة سلسلة رائعة لأن قدمت لنا قصة جميلة جدا وتعلقنا بشخصية نيثن دريك. وهنشوف دلوقتي مع الألعاب جزء جزء وهنقيمهم على حسب اللي شفته. فخلونا نبدأ. أنا مقسم التقييمات ممتاز، جيد جدا، جيد، مقبول، سيء. فخلونا نبدأ بأول لعبة معانا Uncharted 1 دريكس فورشن. طبعا اللعبة دي زي ما قلت نزلت في 2007 وكانت طفرة بالنسبة لألعاب القصة، لأن ما كانش فيه ساعتها ألعاب قصص كبيرة يعني. بس طبعا نزلت مع اساسنز كريد فكانت المنافسة شديدة. بدأت لنا قصة نيثن دريك اللي اتعرف على صحفية اسمها إلينا، وكانوا بيبحثوا عن تابوت بتاع قرصان. ولما لقوا التابوت في البحر فتحوا التابوت، لقوا ان التابوت فاضي. فعرفوا ان القرصان ده كان وراه مهمة تانية، اخفى ان هو عايش وعمل نفسه ان هو مات قدام الناس علشان كان في قصة تانية وراه. فبدأ نيثان دريك ان هو يمشي ورا القصة دي ويشوف هيلاقي ايه في الاخر من كنز. فانشارتد 1 بصراحة عملت قصة رائعة، وقدمت جرافيكس وجيم بلاي وتعبير الوجه في اللعبة دي على ايامها كانت ممتازة بصراحة. وناس كتير كانت مراهنة ان اللعبة دي هتفشل، لكن نجحت في الاخر. كانت كبداية سلسلة انشارتد 1 بصراحة. طبعا عشان فرق الجيم بلاي والقصة دلوقتي. انت لسه كنت بتتعرف على نيثن دريك، فانت اول مرة بتلعب بيه يعني. لكن الاجزاء الحالية انت عارفه طبعا وعارف قصته ايه وبتكمل القصة، فاكيد انت هتبقى مهتم اكتر او هتدي تقييم اكتر للالعاب الحديثة. فانشارتد 1 على القصة اللي بدأتها والجرافيكس ساعتها بتقييمي النهاردة هحطها في مقبول. لان طبعا القصه اتطورت بعد كده والجيم بلاي وكل ده اتطور بعد كده، فكبدايه سلسله احطها مقبول، ما اقدرش احطها سيء بس مقبول بصراحه. بعد كده معانا انشارتد جولدن ابيث. الجزء دوت نزل على بلاي ستيشن فيتا. جولدن ابيث طبعا نزلت على جهاز الفيتا في اوله، يعني كان لسه الفيتا في اول تجاربه. فهم نزلوها وحاولوا يستفادوا من التجربه بتاعه الفيتا دي. شفنا لأول مرة نيثان دريك بيلبس شنطة على ظهره في الجزء ده. طبعا حاولوا ان هم يعملوا نفس الجيم بلاي بتاع الجزء الأول، والتسلق والألغاز ونفس البيئة. يعني قصة ما كانتش وحشة بصراحة. بس كتقييم وسط السلسلة الكبيرة دي، مش هقدر أحط جولدن أبيس في مكان معين كبير يعني. فجولدن أبيس بالنسبة لي أقل جزء من أجزاء السلسلة كلها، فبالتالي هحطه سيء. معانا بعد كده جزء Uncharted 2 Among Thieves. الجزء الثاني حسن على الجزء الأول في الجيم بلاي والشخصيات وطريقة اللعب. وطريقة اللعب كانت سلسة في الجزء ده. استمتعت جدا بالأجواء الثلجية في اللعبة دي بصراحة، وكان في لأول مرة ساعتها في السلسلة مود المالتي بلاير، فكان إضافة للسلسلة في الجزء الثاني. فبالتحسينات اللي عملوها في الجزء الثاني بصراحة في ناس كتير بتعتبر إن الجزء الثاني هو أفضل جزء ليهم. لكن بالنسبة لي هو مش أفضل جزء ليا. بالنسبة لي انشارتد 2 كان قصة رائعة بصراحة. وبتشدك من أول اللعبة لآخرها، يعني أنت طول ما أنت بتلعب أنت مشدود وبتعمل حاجة عايز تعملها، يعني عايز تشوف إيه آخرة الموضوع ده إيه. فانشارتد 2 بالنسبة لي مش ممتاز بصراحة، مش هحطها ممتاز. هحطها جيد جدا. ممكن الناس تختلف معايا بس ده على حسب رأيي. بعد كده معانا الجزء الثالث Uncharted 3 دريكس ديسبشن.
الجزء الثالث طبعا طوروا اكتر في الجرافيكس والجيم بلاي، وفي الشخصيات، والقصة بدأت تحلو معانا، لان انت خلاص بقى يعني عرفت ايه اللي حصل في الاجزاء السابقة وبتكمل القصة. في الجزء ده انا فاكر ان كان في الصحراء كانت رهيبة بصراحة. المنطقة انت حاسس انت ممكن تلعب طول اللعبة في الصحراء دي وتحس ان اللعبة دي مش من ايام بلاي ستيشن 3، لا انت اللعبة دي حاسس ان هي من الجيل الجديد يعني، من كتر ما الجرافيكس كان رائع بصراحة. هم استغلوا جدا البلاي ستيشن 3 في كل اجزائه، يعني هم استخدموه استخدام على حسب ما هو، على حسب ما الكتاب بيقول، يعني استغلوا كل امكانيات بلاي ستيشن 3. فانشارتد 3 كجرافيكس اتطورت طبعا واتحسنت، لكن بالنسبه لي اقل من انشارتد 2. فانشارتد 3 حسنوا القتال باليد بالايدين، و... وطبعا كان في ساعتها لو العدو رمى عليك قنبله ممكن تشيلها وترميها عليه تاني، دي كانت اول مره فيها. فانشارتد 3 بالنسبه لي اقل من انشارتد 2 علشان اجزاء معينه. يعني انشارتد 2 كانت يعني اكتر نوستالجيا بالنسبه لي اكتر. بس انشارتد 3 كويسه بصراحه، فهحطها جيد. معانا بعد كده انشارتد 4 A Thief's End او نهايه لص. طبعا انشارتد 4 بالنسبه لي جزء رائع بصراحه، وطبعا حسنوا فيه جدا على الجرافيكس، كان احسن جرافيكس في السلسله من حيث المشاهد السينمائيه، وازاي تحس ان انت مش بتلعب لعبه، انت بتتفرج على فيلم يعني. والشخصيات وعمق الشخصيات. وعجبني قوي الجزء بتاع لما اخو نيثن سام رجع وقال له ان هو لازم يرجعوا القطعة الأثرية دي أو يشوفوا كنز، عشان الشخص اللي كان معاه في السجن مهدده بيها، وفي الآخر طلع إن هو ده كل ده بيضحك عليه. وكذب على مراته إيلينا لأن كان عايز يساعد أخوه، وفي الآخر هي اكتشفت. فعجبني قوي الدراما اللي في الجزء ده بصراحة، كانت قصة جميلة جدا. وعلى اسمها يعني نهاية لص، وفعلا كانت النهاية جميلة جدا، كانت تستحق إن هي تنهي سلسلة رائعة بالحجم ده. فانشارتد 4 بصراحة بالنسبة لي أحسن لعبة في السلسلة كلها، فبالنسبة لي يعني بدون أدنى شك هحطها ممتاز. ودي كانت آخر جزء هنلعب فيه بنيثن دريك، لأن بعد كده خلاص دي يعني كانت نهاية القصة بتاعته. فهنشوف بعد كده اللعبة اللي جاية كانت بتتكلم عن ايه ومع مين. عندنا بعد كده اخر جزء وهو Uncharted The Lost Legacy. هو كان يعتبر تكملة لجزء Uncharted 4. احنا هنا بنلعب بكلوي فريزر، اللي كانت عايزة تحصل على ناب في الهند معروف اسمه ناب جانش. كان طبعا بتساعدها في المهمة ديت المرتزقة السابقة نادين روس، وطبعا ظهر في القصة معاهم سام أخو نيثن. ف بصراحة القصة كانت حلوة في الهند، وكانت أجواء الهند كويسة وعجبتني. لكن في نفس الوقت كنت مفتقد نيثن دريك، لأن أنا متعود ألعب بيه طول السلسلة. فآخر جزء ما كنتش متعود إن أنا ألعب ببنت قصتها كويسة، بس ما كنتش متوقع دي. يعني نيثن دريك كان ليه برضو كاريزما في اللعبة، وكنت بتلعب برضو عايز تعرف هيعمل ايه، وشخصيته كانت كويسة جدا. كلوي برضو مش وحشة، بس انت برضو متعود على شخص معين يعني. فيمكن ان دي الحتة دي اللي ما كانتش عجباني في اللعبة. لكن هي كلعبة كويسة، ومغامراتها كانت جميلة جدا في الأجواء الهندية، فحلوة يعني مش وحشة. لكن مش هتتحط عندي في الممتاز بصراحة، ولا جيد جدا. انا احطها اخرها يعني مقبول. هي قصة كويسة، لكن عشان الاسباب اللي قلتها دي مش هقدر احطها اعلى من كده. طبعا السلسلة خسرت شخصية مهمة زي نيثن دريك، كان هو اللي شايل السلسلة يعني على كتفه بصراحة. لكن ده الحال يعني، هو مش هيفضل يكمل طول اجزاء السلسلة. اكيد هيكون ليه وقت وينتهي قصته يعني. وده اللي حصل بالفعل في انشارتد 4. فبس ده كان ترتيبي. قولوا لي ترتيبكم في التعليقات، وشايفين الترتيب من وجهة نظركم ازاي. وبس ده كان فيديو النهاردة. لو عجبك الفيديو اعمل لايك، لو مش مشترك في القناة اشترك. وكان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.